Bon، شوفوا حاجة الاولى هنايا شريت les cosmétiques. شريت هذه مخمريه بالحليب، ريحتها تهبل يا البنات، فيها ريحه الخيار وريحه النقا والنظافه. ديريها للجسم complet. Bon، نسيت شحال شريتها، واقيلا شريتها 65000، 65000. شريت هاد la brume تاع ماي واي، هذه تاني هم يشكروا فيها بزاف بزاف وريحتها هايلة. هذه ال rose فيها 250 ml، والله ما شفيت شحال شريتها، normalement 95000. شريت هاد ال portefeuille rouge، قال لك تحبي تكون عندك الدراهم وباش تترفهي شري portefeuille rouge. Bon، هذا شريتو ب 10000 تاع برادا، عارفين تاع سقد، ما فيه والو، فيه غير جهة واحده. شريت تاني هاد ال crème hydratante ياك للجسم واليدين من دول، هذا شريتو normalement 35000، 35000. شريت هاد les déodorants، شريت هادي الدول ريحتها واعرة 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 يا البنات، شابه بزاف ريحه النقا. Bon، هي تقعد وما تقعدش، انتي كي ديريها تشميها غير هذيك الدقيقه، من بعد كي تشوفي تشمي قشك وكامل تلقايها ريحه النقا، ريحه هايلة. فينيس هذه تقريبا راني كملتها. Bon، les prix تاعهم نسيتهم. شريت هاد ال hachoir، voilà، شوفوا شرينا رمضان راكم عارفين وكاع. Voilà، لكم الداخل هايليك، هذه 240 mille، طحن كلش. Bon، هاهم les couleurs اللي فيها هذا l'orange، فيها ال noir، وفيها rose، وفيها هذاك ال rouge، voilà. Bon، شريت هاد stick، voilà، 65000، هادو غلاوهم بزاف، رانا نلقاوهم حتى ل85000، ما فهمتش علاه. شريت هاد المعطر ريحته هايلة بزاف بزاف، معطر اقمشه الاثاث، اثاث المنزل، هذا تلقاوه في ال supérette. هاد الساعة، bon، شريتها normalement 120000. وشريت هاد ال Bourjois هادي بودغ، وشريت هذا جليسيرين مرطب، هذا شريته من عند ال pharmacien، يدير 38000. هذه نسيتها، وقيلا دير 35000 ولا 25000 ولا غير نسيت. Bon، هاد الكريمة ما هضرت لكمش عليها bien، هذه ريحتها شابه بزاف بزاف بزاف، هايلة هايلة. بعد ما تدوشوا ديروها في la peau تاعكم ولا في اي وقت ترطبي بها في الليل كي تجي راح ترقدي، هايلة الريحة تاعها شابه بزاف، تريح ريحه النقا. و bon، راكم عارفين رخاص يقعدوا شوية ماشي بزاف. Bon، نتمنى الفيديو تاع نهار اليوم يكون نال اعجابكم، ما تنساوش like و commentaire و partage و je vous aime beaucoup.